السلام عليكم كل متابعي قناة أنور فلوج وكذا كل حساباتي عبر منصات التواصل الاجتماعي. اليوم جيتكم في فيديو جديد، راح نشارك معكم واحد الحاجة. ارسل لي اليوم واحد عزيز عليا بزاف colis. هذا ال colis انا جبته وراه هنا في الدار ومانيش عارف واش فيه. يلا نفتحه مع بعضنا، مستعدين؟ بسم الله. هاوليكم كما راكم تشوفوا راه مكتوب هنا a big gift for اللي هو انا الاسم تاعي وال code-barres، شغل زعما يحب يقول هذا هديه كبيرة ليك. يلا نفتحوه، سمو بسم الله. بسم الله يا ربي، كندعوا لي دعوا لي ربي تكون حاجة شابه، تكون حاجة مليحة بزاف. بسم الله. مانيش عارف منين نفتح parce que انا راني جديد، تقريبا نظن اول او ثاني مرة توصلني حاجة كيما هكا، colis او هديه. او نشكره بزاف بزاف هذا الشخص. هيا نفتح مع بعضنا هكا باش يبان شوية. مش عارف منين نفتح. هيا bon نفتح من هنا باه تشوفوا. هيا كيما راكم تشوفوا هنا ال code-barres والامور هذيك. Alors باه نفتحوا السكوتش هذه الوسطى لازمني نجيب كاش حاجة اميني، دوك نرجع لكم. يا ربي بسم الله. أنا جيت بسرعة parce que راني متشوق حاب نعرف واش كاين. جبت هاد السكين، بسم الله. فتحنا هاد الجهة، bon مازال كيما راكم تشوفوا. نزيدو نفتحو الجهة هادي. نزيدو نفتحو الجهة هادي. خلاص. واو مازال مش باين بصح هاوليكم شوفوا بعينيكم. خلاص انت شكرا، انتهت مهمتك. الصندوق نروح نفتحو نشوف الشكل، الله اعلم الله اعلم. ماشي صبروا نثبت. تقريبا عرفت بصح مانيش حاب نحرق المفاجأة، حابكم نتوما تكتشفوا معايا. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. واو ايفون، مش ممكن، مستحيل. لا هاو مع ال chargeur تاعه، مع ايفون. شوفوا هاو كيما راكم تشوفوا. والله نشكرك بزاف بزاف، هذا الشخص عزيز عزيز على قلبي، والله نشكرك بزاف بزاف. لا دقيقة بصح نشوف واش من موديل. او ايفون 14 Pro Max، مش ممكن والله. 14 Pro Max هاو كيما راكم تشوفوا. ها هاو ليكم هنا، ما والله ايفون 14 Pro Max ومعاه شو، معاه هذا ال USB هذا تاع ال chargeur تاعه، الشاحن. لا اله والله ماني مصدق والله. عبالكم نقول لكم حاجة، الله غالب انا من الناس الدموع ما عندهمش، sinon راني بكيت. حاجة واحدة اخرى، بسم الله يا ربي، والله غير نفتحوه مع بعضنا. بسم الله. هاو كيما راكم تشوفوا، هاو كيما راكم تشوفوا normalement كتبيك يتفتح من هنا. واو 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 واو. زربوا اكتبوا لي في التعليقات في commentaire، عندكم شخص عزيز عليكم يجيب لكم ايفون كيما هكا ولا لا؟ هاو ليكم شوفوا سبحان الله. اللون هذا من المفروض يكون ابيض على ما اظن. هاوليكم معاه طبعا الكابل تاع ال USB تاعه، الشاحن، الكابل تاع الشحن. واو، جمال خارق والله. نفتحه مع بعض. انا مش ممكن. merci merci بزاف، نشكرك بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله يا ربي نعوضها لك. وانتم كالعادة كتبوا لي في les commentaires، عندكم شخص عزيز عليكم كيما هكا يجيب لكم ايفون 14؟ نسيت حاجه اللي هي مهمه. هذا واش من جيجا؟ هذا ما على باليش انا، est-ce que تعرف هنا ما parce que هنا الايفون عبالك عندها واحد الشهر رحت نشوف هكا زعما في الايفون وعجبني واحد الايفون 14، واحد الايفون 14 14، لكن في ال normal، في العادي. والله سبحان الله، يعني سبحان الله. ما على باليش انا هذا واش من جيجا، مش حاطين هنا، لكن نستناو دوك نقرا. ما كانش. والله صدقوني انا راني فارح بزاف بزاف. اول مرة صراحة يجيني cadeau كيما هذا وهديه كيما هذه. على باليش، لا ما كان والو، لا ما كانش هذا. ايه، على باليش هذا est-ce que كاين هنا واش يقول لك ايفون ولا شحال من جيجا. على باليش وين، خلوني نقرا هنا زعما. اوه، مش ممكن، 256، 256 جيجا. هاي هنا ايفون 14 Pro Max 256 جيجا. ما على باليش انا لا راكم تشوفوه ولا non، ما على باليش اذا واضح. والله العظيم ايفون 14، ايفون 14 Pro Max 256 جيجا، 256. يا الله، مش ممكن، مش ممكن. لا صدقوني انا من الناس اللي يحتاج ايفون وبهذه المساحه. ما باليش السيد هذا او هذا الشخص حس بيا ولا الله اعلم. على كل حال نشكركم بزاف ونتمنى منكم دائما الدعم، ونوجه تحية لهذا الشخص ونقول له ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي يقدرني وانا ثاني نرسل لك هديه تليق بمقامك. نشكرك بزاف، وما تنساوش طبعا تزوروني عبر كل حساباتي على منصات التواصل الاجتماعي باسم انور فلوق، وراني نستنى فيكم ونحبكم بزاف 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 بزاف. سلام.